صوتي ناصي؟ وهسه على الموبايل. معلي. اخر لاعب مرة، اللاعب اللي اريد مبامبي 3 مرات. لسه. واحد، اثنين. بحظ من يا ولد؟ يلا بحظ اللي تابعنا يا ولد، بحظ اللي تابعنا. فتح على باقي الدوري الاسباني الابك. يلا يا ولد. ماكو. اللاعب اللي اريده مرة بعد. يلا. يلا بس تعيده؟ لا. يلا ولد، يلا يلا بحظ اللي تابعنا. يلا يا ولد. اشوف اللي تابعنا. يلا 1 2. 1 2 3، والرابعة تفتح. دق. سوما أرسل صوت إبداع. تسلم. غريبة طلع لي highlight والله. ها؟ ما أعرفه. قد يوصل؟ 80. إيه قريبة. والله زين. انت شلونك؟ يلا عندنا فتحتين عندنا. فارس خيليا. فتحتين يا ولد. هاك. منتظر. هاك. يلا ولك فارس خيل. لا ما طبعا ثاني. فارس خيل يا. مرة. لا مو هذا. على هذا. 1. عشان. ها؟ ويلا بحظ من؟ بحظ من نفتح يا ولد؟ بحظ من؟ السومة مشكور على الوردة. هاي بحظ سومة. روح سومة. ابك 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 وربك ابك ابك وربك. شوف شلون ابك. بكترك فارس خير. حكيمي خرب حظك. انت شو؟ زين حصلته؟ مستحيل مستحيل. حكيمي يا ولد. كفو حكيمي. انت يعني تحلل ولا؟ أنصحك نصيحة؟ ها؟ بعدين تفتح على هذا البيت. تعلمي. دورك بك جوال 15 وتعال. سلامة مشكور على الوردتين. يا الله الله لك مو حظ. خلينا نروح الطاولة اجيكم بعد عندنا فتحة بعد. سلامة عندنا بعد فتحة. لا يا عم لا، ثغرة حلوة. بدل ما طبوبة بدل فينيسيوس ما يلعب. هو سوى الثغرة على اساس شنو؟ هذاك طلع ايش حكيمي يجي علاقة. صدق اني. ها؟ وقد يوصل اشرف حكيمي؟ اظن 102 103. ايدك حطه بمكان شو اسمه؟ هجه. وين نكاته منه؟ خلي مكان نكاته. نكاته ما يعمل مشكلة. خلي طلع. طلع لي يلا زين خوش تعال. اشرف حكيمي بالعرضيات تارك تلقائيا. لا بعدها ما مكمل. ما عندي والله فلوس. روح اشتري فلوس يا ولد. لازم اروح اشتري فلوس. شنو تشتري فلوس؟ ها؟ اشتري فلوس قصدي تجيب تشتري هاي. قول جد يوصل اشرف حكيمي. يا ولد قد يوصل؟ المرة الجاية بحظك. ما عندي بعد اشتري هذا الشيء اشتريه. لا اوف اوف اوف، اطلع اطلع، بعدين طلع بعدين. ليش؟ انطر اخلص. انا العب ظهري، بس المشكلة ما العب ظهري، انا ما قاعد العب ظهري. عاد صعد، ايش فيك ابوي؟ شنو صعد؟ صعد مكان نكاته اسرع من نكاته هذا. عمل بعد والله ما صار. ما قاعد يكمل. عوفه بعدين طبقه. بعدين. يلا روح روح، انا بكتب بسرعة. ليش؟ ها. يا ابوي بعد ما تشحن لي؟ لا اشحن لك، بس مو انا بكتب فارس يا اخي. ليش؟ انت تفتح وما تحصله والله بعد. يلا. فيكتور رسمي نفتح؟ لا صراحة. وانا ما محمد صلاح هو. لا لا غينا. لا غير. لا غينا. package الدوري الاسباني. علامة. انت على package الدوري الاسباني. يلا افتح. شوف ترى. ابو حامد مرتضى. اخ. قال لي لا تشحن. لا حبيبي اشحن على الدوري الانجليزي، على الدوري الاسباني. هنطلع مبامبي. راح تجي باكجات اقوى. 31. اقول لك تشحن لي ها وعفو لي الخميس. هو الخميس. ايه. انطق انطق بحظ منتظر يا ولد. راح اطق.